السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بك في درس جديد، تتمة للدروس السابقة حول طريقة شغل هاد الكوزة، هاد الزواقة. دونك الفيديوهات السابقة شفناهم وصلنا حتى لهذا المستوى. دابا غادي نستمروا. عندنا هنا غادي نبداو السطر دائما كنبداوه بثلاثة سلسلة، 1 2 3. غنقلب العمل ثم عمود فوق العمود الثاني. مزيان. دابا الفراغ الموالي غنخدم فيه 2 عمود، 1 2. مزيان. من بعد غادي ندير 2 سلسلة ثم في الفراغ الموالي غادي ندير 2 عمود، 1 2. 2 سلسلة. غادي نفوت 2 عمود وغادي نخدم فوق كل عمود عمود اللي هما المجموع ديالهم هاد الأعمدة. المجموع ديالهم هو 6 عمود، 1 2 3 4 5 6. حنا حين خدامين ب8 عمود، باش نكملو 8 غنمشي لهاد الفراغ الموالي غادي نخدم 2 ديال الأعمدة باش نكمل 8، وفي نفس الوقت راه الكوزة كنسد فيها. مزيان. من بعد غادي ندير 2 سلسلة ثم هنا في الفراغ الموالي غادي ندير عمود عمود، 2 أعمدة ثم 2 سلسلة ثم في الفراغ الموالي 2 عمود، وغنزيد عليهم 6 ديال الأعمدة فوق كل عمود من الأعمدة 6 المقبلة غادي نخدم عمود. مزيان. دابا غادي نخدم 2 سلسلة، 2 عمود في الفراغ الموالي، 2 سلسلة ثم 2 عمود في الفراغ الموالي، ثم الأعمدة المقبلة 2 غادي نخدم فوق كل واحد غادي نخدم عمود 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 ثم عمود. غادي تحصلي على 2 الفراغات 2 الفراغات 2 الفراغات و4 عمود باش بدينا، 4 عمود باش تلينا الخدمة. مزيان. دابا غادي ندير 3 سلسلة، عمود فوق العمود الموالي، ثم بالعكس الا لقيت عندي 2 عمود غندير 2 سلسلة، وصلت ل2 سلسلة غادي ندير 2 عمود ثم بالتتابع 2 سلسلة، 2 عمود في الفراغ الموالي ثم 2 سلسلة، غادي نفوت 2 عمود وغادي نمشي للعمود الموالي وغادي نخدم 6 عمود زائد 2 أعمدة اللي عندي في الفراغ هي 8. مزيان. دابا غادي ندير 2 سلسلة ثم هنا في الفراغ الموالي غادي ندير 2 عمود. طبعا الأعمدة الموالية غنخدم فيها 6 أعمدة، 6 الموالية غنخدم فيها عمود، 1 2 3 4 5 ثم 6. مزيان. 2 سلسلة 2 عمود
جوج سلسلة، جوج عمود في الفراغ، ثم جوج سلسلة. في الأعمدة جوج الأخيرة غنخدم عمود. دابا هنا في هذا السطر هذا صافي الكوزة تسدات، فيها واحد بقى فيها غير واحد المربع فارغ. انتبهي انه يكون عندك 3 فراغات على اليمين و3 على اليسار فارغين. نكملو، غنديرو 3 سلسلة، ثم عمود فوق عمود دائما، جوج عمود في الفراغ الموالي، عمود عمود، جوج سلسلة، جوج أعمدة هنا في الفراغ، جوج سلسلة، جوج أعمدة، وباقي غنزيدو جوج سلسلة. مزيان. دابا غنخلي جوج عمود وغنبدا الشغل ديالي. هنا غيكونوا عندي 6 ديال الأعمدة اللي بقاو ليا قدامي قبل من الفراغ، يعني غنخدم 6، 1 2 3 4 5 6. مزيان. دابا هاد الفراغ اللي كاين عندي هنا صافي مع الكوزة صافي ساليناها، بقى فيها غير واحد الفراغ. دابا غنسد هذاك الفراغ بجوج عمود، 1 2. مزيان. هاد جوج عمود كيحكموا على 8 اللي على اليمين، حنا كملناهم، وفي نفس الوقت كيحكم على 8 اللي على اليسار. دونك كنعتبروا هاد الجوج وغنزيد عليهم 6 هكا باش كتسد الكوزة. 1 2 3 4 5 6. مزيان. يعني عندي هنا 6 و 6 12 زائد جوج هي 14. هنا خص يكون عندك 14 عمود، ما عندكش رجعي سربي حتى تصحي الخطأ ديالك. مزيان. دابا الا خرجوا لك 14 استمري، راه مزيان، وخرجوا لك هنا 3 ديال الفراغات. دابا اش غادي ندير؟ غادي نزوق، غادي ندير جوج سلسلة، جوج عمود، جوج سلسلة، جوج عمود، جوج سلسلة، جوج عمود. صافي هاد الأعمدة اللي بقات ليا في الأخير غادي نخدمهم عمود عمود، حيت هنا غيخرجوا لي 4 الأعمدة ملاصقين مع بعضهم. إلا زيرت السلسلة ما كيبغيش يدخل ليها الكروشي. صافي مزيان. دابا مزيان، عندي هنا 3 ديال الفراغات على اليمين و3 على اليسار، ثم عندي 14 عمود في الوسط. ها هي الكوزة ديالنا زوينه ومتقونه والحساب مضبوط، وسورتو خص الحساب يكون مضبوط. دابا سدينا الكوزة غنفتحو وحده اخرى، غادي نديرو 3 سلسله وغادي نخدمو عمود فوق العمود الموالي، جوج سلسلة، ثم جوج عمود في هذا الفراغ، 1 2 ثم جوج سلسلة، جوج عمود، جوج سلسلة، جوج عمود. صافي
شوفي اش غادي ندير دابا. انتبهي، عندنا هنا 3 ديال الفراغات ياك، صافي غنحبسوا الفراغات. عندنا هنا 2 عمود زيدي عليهم 6 باش دابا غنبداو تاني غوزه واحده اخرى جديده. دونك درنا واحد، هاد واحد هزيتو من الاعمده ماشي من الفراغ، دونك هذا الاول ديال 6، هذا الثالث 3، اذا 4 5 ثم 6. صافي غادي ديري فراغ، يعني غديري 2 سلسله وغادي تخلي 2 ديال الاعمده وغادي تمشي للعمود الثالث. دابا كما قلت لك هذا الفراغ الاولاني ديال الكوزه، يعني هذا بحال كيما خدمنا ديك الساعات 8 8، غير هنا ما عندناش هاد الجوانب حيت البدايه د الشغل. 1 2 3 4 5 6، ثم عندنا هنا في الفراغ غنكمل 7 8. مزيان، اذا عندي صحيح ملي تلقاي الحساب لي من بحال اليسار ودوك 8 8، عرفي الحساب عندك مضبوط صحيح. 2 سلسله 2 عمود 2 سلسله 2 عمود، وفي الاخير كنهيو ب2 عمود فوق كل عمود من الاعمده الاخيره. واحد 2. مزيان، دونك هكا كنكونوا بدينا كنخدموا في كوزه جديده. مزيان، دابا غادي نستمروا. غندير 3 سلسله، عمود فوق العمود الموالي، في الفراغ الموالي غادي نخدم 2 عمود ثم 2 سلسله ثم 2 عمود 2 سلسله. صافي، دابا هاد 2 اعمده اللي غنخدم هنا غنزيد عليهم 6 من هاد 8 اللي عندي هنا. 1 2 3 4 5 6. 6 زائد 2 هي 8. دابا الكوزه لداخل الكوزه راه فايت لينا خدمنا، دونك ساهل عليك انك تعاودي تخدميه. غديري 2 سلسله 2 عمود في الداخل 2 عمود ثم 2 سلسله، حيت خص يخرجوا عندنا 2 فراغات، حيت في السطر السابق كان عندنا واحد الفراغ. اذا السطر اللي موراه 2 3 بحال كيما درنا هنا 4 5 حتى كنوصلوا للقياس اللي اختارينا فهنا. داكشي درتي هنا كتبقاي تعاودي، يعني 5 ديال الفراغات. 3 4 5 6 7 8. غنهزها من الفراغ 2 سلسله 2 عمود 2 سلسله 2 عمود ثم 2 عمود. دائما هذه الحاشيه كنخدموها
بهذه الطريقة فيها هي الأعمدة. علاش؟ حيت باقي بغيت ندير ليها الضريس، ما درتش ليها الضريس من الاول. ها هي دابا الكوزه بدات كتبان عندي. دونك هنا الداخل ديالو بحال ودائما انتبهي لانه يكونوا 8 ديال الاعمده في الجوانب، وهنا في الجوانب ديال الخدمه كاع كلها ديال نص طوق ديما 2 عمود كيكونوا في الجناب، يعني 4 عمود 2 عمود 4 عمود 2 عمود، حيت واحد فيه الفراغ واحد فيه 2 عمود. دونك كتمشي بحال هكا كتفتحي في الكوزه حتى كتوصلي ل5 ديال الفراغات. فاش كتفتحي 5 ديال الفراغات صافي كتحبسي. هذا هو العرض ديال الكوزه، وصلتي للعرض النهائي ديالها، فيها 5 ديال الفراغات بحال كيما هنا، بحال هذا السطر. هذا السطر رقم 12، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، عفوا السطر 11. دونك هذا السطر الاخير هذا اللي خدمت هنا هو هذا السطر 11. السطر 12 كتعاودي تخدميه دابا، ومن بعد منه 13 14 وكتبقى الخدمه كتعاود صافي ديك الساعه غتولي كتجيك سهله. دونك هنا اش اللي درنا هنا؟ درنا بحال هذا الشغل اللي كاين هنا، غير هو بحال قلتي النص مزيان. دونك بدينا في الاول بواحد الفراغ كيتعاود 2 مرات، غير هذا الفراغ الاخر مع هاد 2 عمود. دونك فراغ 2 فراغ 3 فراغ صافي كتحبسي الزياده هنا. لاحظي هنا عاوتاني هذه هي الكوزه فين تسدات. دونك هنا كاين عندنا قلت لكم 3 د الفراغات، دونك 3 2 1 1. دونك مورا 1 1 اش كيكون 2. هادشي كنقولوا لك باش يعاونك انك بعينك المجرده، يعني ما تحتاجيش تسولي شي حد ولا تصوري وتصيفطي تقول للناس يعني وريوني فين خطأت. بوحدك اعتمدي على نفسك، بوحدك تعرفي الخطأ ديالك فين هو. دونك الا احترمتي هاد 8 د الاعمده اللي كنقول لك هنا، واحترمتي هاد الزياده ديال 1 2 3 4 5 ثم 4 3 2 1 0 هو هنا ما عندنا فيه حتى شي فراغ، واحترمتي هاد 1 1 2 3 3 3 2 1 1، ما كتحتاجيش صافي كتكون عندك الخدمه صحيحه 100%. دونك كيما قلت لك غتبقاي تعاودي ابتداء من السطر 12 غادي تبقاي الخدمه غادي تبقى كتعاود. انا غنعاود معاك باقي واحد السطر صافي وسيري. هادشي كافيك. اعتمدي عليه انك تخدمي نص طوق ديالك 31 سنتيم اولا 32، خدمي اللي عجبك، ولكن ما كنعتمدوش هنا على السنتيمات، كنعتمدوا على الكوزات. شوفي العدد د الكوزات اللي يكفيك انك توصلي تقربي ل 32 سنتيم. تقدري تفوتيها بشوي، تقدري تخدمي قل منها. دونك هنا في هذا الفراغ غادي نخدموا 2 عمود، ثم هنا غنديروا فراغ جديد وغنخلي 2 عمود وغادي نخدم 6 عمود، 1 2 3. هاد السطر هذا راه غير كنعاود السطر 12. علمي كاع انتي السطر 12 الا عندك شي ماركور ديال الغراز، شي فيليل ولا اللي كان، باش تعاودي هنا في الفراغ كندير 2 عمود. صافي هنا بديت كنسد الكوزه. دونك كانوا عندي 5 د الفراغات غيوليو غير 4، 2 سلسله 2 عمود عمود ثم 2 سلسله 2 عمود 2 سلسله 2 عمود 2 سلسله. هاد 2 عمود اللي غنخدم دابا كينتميو ل 8 عمود، يعني بقى ليا 6 عمود غادي نهزهم من الاعمده اللي عندي هنا. كل عمود غنهز منه عمود، وغيشيطوا ليا في الاخر 2 ديال الاعمده. هذوك ما تنخدمهمش،
دوك هما اللي كيشكلوا ليا الزواق. جوج سلسلة صافي، جوج سلسلة، ثم عندي هنا جوج عمود، واحد جوج، ثم جوج عمود عندي هنا فوق كل عمود من الأعمدة. صافي هكا غادي نكون كملت الدرس ديال هاد الفيديو. دونك من بعد ما تخدمي عدد الاعمده هادوك الكوزات اللي غادي تخدمي هو هذا تقريبا، ماشي هو هذا، ماشي كنفرض عليك انا هذا القياس. عندي هنا جوج، ربعة، ستة، 8. غادي تخدمي 8 تسديها، ونرجع نشرح لك طريقه عمل الفتحات. الفتحه ماشي الفتحات، الفتحات، الفتحه. اسمحوا لي ما مركزاش مزيان. على اي تقدري المينيموم، يعني المينيموم اللي كيعطي 40 سنتيم هو هذا. غادي تخدمي 8. انت بغيتي تزيدي او تنقصي انت حره. دونك شكرا لك على متابعه هذا الفيديو. نتلاقى معك في فيديو مقبل نكمل معك الدروس ديال هذه السلسله التعليميه.